السلام عليكم، انا غلط. فيديو جديد، واليوم عندنا شيء شوي مختلف اللي هو راح نتكلم عن القصة هذه عن شخص جته رسائل صوتية من جوال مجهول او رقم مجهول. اثناء ما كان قاعد يسمع الرسائل هذا كان حاسس تقدرون تقولون بشعور غريب، يعني تحسون انه مستغرب بنفس الوقت كذا، يعني خايف او يحس انه في شيء غلط بالموضوع. الزبده قبل لا ندخل بالقصه اللي عندنا اليوم، حاب اقول لكم اول شيء لا تنسون تضغطون زر الاشتراك، بنفس الوقت تشغلون التنبيهات، وبنفس الوقت انتظروا نهايه الفيديو في شيء بخصوص الشمس اختفت راح نتكلم عنه، شيء جدا مهم بخصوص وش بيصير بالايام الجايه. فخلوكم معي. بعد الانترو راح اقول القصه من منظور الشخص اللي رواها او اللي كتبها، فاعطونا الانترو. اليوم الصبح صحيت من النوم، لقيت في عدة رسائل صوتية بجوالي. الرسائل هذه شوي غريبة، اليوم حاب انقل لكم الرسائل. الشخص اللي كان يرسل لي الرسائل هذه واضح من عمره او من صوته انه شخص كبير بالعمر، وبنفس الوقت واضح انه مو بافضل صحة، يعني تلاحظون بصوته انه صحته قاعدة تتدهور. خلونا نسمع الرسائل مع بعض. أهلين حبيبتي، هذا أنا. كنت أتمنى أنك تردين على جوالك لأني أحتاج أتكلم معك عن أغراض أحتاجها للغرفة. ممكن أنك تتساءلين مين أنا بحكم أني قاعد أكلمك من رقم مجهول، بس هذا أنا بالمستشفى. إذا وصلت لك الرسالة اتصلي علي. تكفين. أحبك. مع السلامة. وهنا وقف شوي وبعدها أنا أحتاج أنا أحتاج مسحات يد، بحكم أن المسحات قربت تخلص، وبعد مسحات العسل اللي فتحناها يوم كنت انت هنا كلها جفت. تمام. أحبك. إذا ما وصلت لك الرسالة راح أشوفك إن شاء الله بعد ساعتين. اتضح لي انه الشخص هذا قاعد يكلمني من مستشفى، لانه بعد ما يقفل الرسائل كان يطلع لي تقدرون تقولون الرساله الصوتيه الاوتوماتيكيه اللي يعني اذا كنت تتكلم بالمستشفى راح تطلع، اللي هو يعني يذكر لك اسم المستشفى ويذكر لك عنوانه وما ادري ايش. واللي فهمته بعد انه الرقم هذا كان قاعد يحاول يكلم شخص غيري، واتضح انه اخطا وهو قاعد يحط الرقم وطلع على رقمي انا. خلنا نسمع الرسائل اللي بعدها. سلام، هذا أنا مرة ثانية، جدك. أتمنى أني ما خوفتك أمس. حبيبتي، أدري أن الوقت متأخر وأمك ما تحب أني أتصل عليك بالوقت هذا، بس أحس بالوحدة هنا. كنت أقول أنه ما راح تمانعين لو اتصلت عليك. أحبك كثير. على فكرة هذا أنا جدك. اتصلت مرة ثانية لأنه بغيت أذكرك تجيبين سترتي. الجو برد هنا، جيبي معك سترتي الحمراء. أدري إننا ما نحتفل بهالأشياء، بس كل اللي هنا لابسين نفس اللبس. أحس إنه بيكون شيء كويس لو أنتمي. أتمنى إنك تقدرين تلقينها. وباللحظه هذه قاعد اسمع اصوات بالخلفيه غير صوته هو. عندي زميل بالغرفة الحين، عنده اسم شوي يضحك، اسم أجنبي من الأسماء اللي صعب تنطق. بلايتو، شيء زي كذا، بلوتو أتوقع. ما أدري إن كان هالشي صحيح. على كل حال، تصبحين على خير. أحبك مرة حبيبة قلبي. أشوفك بالصبح. كثر ما الشخص هذا كان يوقف بكل رسالة وهو قاعد يتكلم، قاعد يحاول يجمع أفكاره، أو إنه قاعد يحاول تقدرون تقولون يشوف وش قاعد يصير حوله بنفس الوقت. الشيء اللي بيقوله الحين هو الشيء اللي أثبت لي إنه في ناس حوله. هذا أنا جدك مرة ثانية. الجو برد هنا وما أدري ليش. سألت الممرضة عن الحرارة بس قالت لي تغطى. صوتها ذكرني بجدتك يوم قالت هالشي. انت ما عمرك قابلتي جدتك، بس على الأغلب إنها كانت راح تحبك. انتي وياها تتشابهون كثير. أظن إني أحتاج ملابس أكثر. أتمنى الشي هذا ما يتعبك كثير. أدري إني أنا مجرد عبء، ممكن مو بعبء عليك، لكن كنت عبء على أمك. أحيانا أتمنى أن الله ياخذ حياتي بأسرع وقت ممكن.
بعد ما قال الجملة هذه بديت أسمع صوت جهاز نبضات القلب. بالرسالة هذه قاعد أسمع أصوات بالخلفية، ناس قاعدين يتكلمون. اللي اتضح لي إنه في صوت امرأة وصوت رجل خشن بزيادة، صوت طفل قاعد يصيح، صوت الرجال الخشن اللي بالغرفة قاعد يطلع كلام مو واضح، كلام ما قدرت أفهم وش اللي قاعد يقوله بالضبط. وقاعد أسمع الرجال هذا قاعد يصارخ بشكل توبيخي، كأنه قاعد يعني يهاوش أحد. في ناس هنا بالغرفة، إن كنتي ما تمانعين ودي إني أبقى أكلمك على التلفون لين ما يطلعون من الغرفة على الأقل. أمي وأبوي هنا. أبوي كان أب وقح مرة، الموت ما كان كافي عليه. قاعد أشوف وجهه الحين وهو أبشع مما كان عليه من قبل. يقول إني لازم أسكر التلفون الحين. يلا مع السلامة. طلعوا من الغرفة توهم. ما أدري وش اللي قاعد يصير. أنا خايف. بلوتو تو راح وسريره صار مرتب، كأنه ما في أحد جلس هنا من قبل. باللحظة هذه سمعت صوت كحة قوية مرة، كأن الصوت هذه دمرت تقدرون تقولون ترددات الصوت اللي موجودة بالجهاز اللي قاعد يستخدمه. قاعد أشوف ناس بالممر، 2 منهم قاعدين يطالعون مع الغرفة. المكان هذا صار أزحم من محطات القطار. احنا بنص الليل الحين، وأعرف بعض الناس اللي موجودين هنا. الوضع جدا يضحك. أقدر أحلف لك إني أنا شفت أبوك تو. لازم أسكر الحين. يلا مع السلامة. أحبك مرة. أدري إني قلت لك الشي هذا كل يوم، بس أبيك تسمعين هالشي كل يوم، لأنه يوم من الأيام ما راح يكون في أيام بقت بيننا. كنت شايل هم هذاك اليوم كثير، بس مو من بعد اليوم. أحبك أحبك أحبك. قولي لأمك عشاني، أوكي؟ بلوتو ما رجع للحين، بس أدري إنه راح يرجع. أحس بهالشي. المستشفى ظلم أكثر من قبل، والناس بطلوا يمرون من عندي. الممرات صارت فاضية. آخر واحدة زارتني كانت أختي اللي ماتت يوم كنا صغار. شكلها كان بالضبط زي ما أتذكر، شعرها أشقر، عيونها زرقاء، والابتسامة على وجهها. شكلها يذكرني فيك مالوري. قالت لي ما أخاف من السيف. قالت لي إنه كل شي راح يكون تمام، في مكان ووقت راح تعرفه كل روح. لازم أسكر الحين. أحبك كثير. مع السلامة. بعد ما سمعت كل الملاحظات الصوتية اللي جتني، على طول وجهت للمستشفى ورحت قعدت أبي أشوف وش السالفة وش قاعد يصير بالضبط. الموضوع كان جدا محير بالنسبة لي. الشخص هذا قاعد يتكلم تقدرون تقولون برموز سرية، ما هو قاعد يقول لي بالضبط وش قاعد يصير معه. بعد ما وصلت المستشفى حاولت أتكلم مع الريسبشن. أنا ما كان عندي معلومات كافية عن الشخص اللي تكلم، لكن قعدت أحاول أسألهم عن شخص يعني متعلق بنت اسمها مالوري، واللي هو البنت اللي كان يذكرها بالرسائل. اللي بالريسبشن رفضت تعلمني اي شيء. حاولت معها وكانت تقول لي انها ما تقدر وما ادري ايش. واثناء ما كنت احاول اتكلم معها، في واحده مرت بجنبنا. البنت هذه واضح انها قاعده تبكي، وبنفس الوقت كانت لابسه لبس وردي او ستره ورديه شيء زي كذا. واثناء ما كانت تمسح دموعها ومرت من جنبي، التفت وقلت لها انت جدك اللي توفى امس صح؟ طالعت فيني وهي مستغربه وكانها تقول يعني مين هذا الشخص وكيف عرف الشيء هذا. قربت عندها وقلت لها في شيء لازم تسمعينه. جلست معها وسمعتها الملاحظات الصوتية اللي أرسل لي إياها. طبعا زي ما أغلبكم توقع، اللي اتضح لي بالأخير هو إنه الجد هذا يعني كان غلطان بالرقم. يعني كان المفروض يوصل لحفيدته، لكنه بالغلط سجل رقمي أنا أو حط رقمي أنا، لأنه كان يستخدم التلفون حق المستشفى.
اوكي اكسر الكاركتر، ما ادري ما ضبطت احس اني ما ضبطت الكاركتر كثير، ونفس الوقت صوتي وانا كبير غبي شوي. حاولت اضبطه، حاولت اخليه زي التلفون. اللي فهمته من القصه هذه والهلوسه اللي قاعد يقولها الرجال هو انه اتوقع انه الشخص هذا يعني قاعد يحتضر، قرب يموت، باللحظه هذه بدا يهلوس وبدا يشوف ناس، يعني بدا يشوف امه وابوه ويشوف اخته، وبنفس الوقت تدريجيا لين ما توفى بالاخير. والموضوع كان مره مثير للاهتمام. ما ادري اذا القصه هذه حقيقيه ولا لا، اتوقع انه مو بغريبه مره لدرجه انها ما هي بحقيقيه. فهمت علي؟ يعني تعرفون في قصص وقت ما تكون كذب توضح انها كذب. فهمت علي؟ هذه القصه ما فيها شيء تقدرون تقولون خارج عن النطاق العقلانيه. اهم شيء اني سويت كذا وانا قاعد اقول عقلانيه. اوكي، في شيء بقول لكم عنه بخصوص الايام الجايه وش ممكن يصير. لا نكذب على بعض، اكثر شيء القاه بالكومنتات ناس يقولون لي خلف تكلم عن الشمس اختفت، لانه الظاهر هذا من اعلى المقاطع مشاهدات عندي باليوتيوب. في شيء بقوله لكم الحين، اعطوني ايش يسمونه درم بيت درم، ما ادري وش الزبده ذاك اللي يطبلون لي وش هو كذا. يلا خلينا نسويه. ما ضبط زي ما كنت اتوقع مخي. والشيء هو انه باذن الله راح يكون في الشمس اختفت حلقه جديده. صاحب الشمس اختفت غرد كثير، لكن انا الشيء اللي خلاني اتردد كثير اني ما انزل الشمس اختفت هو اني نزلته قبل فتره طويله، وفي ناس كثير يعني لو بكمل القصه ما راح يذكرون بالضبط وش صار قبل. انا الشخص الشهم الطيب الكويس اللي يبي يسهل لكم الموضوع. الحين ممكن تسالون وشلون ممكن تسهل لنا الموضوع. اقدر اسوي فيديو واختصر لكم وش صار، بس ما راح اسوي فيديو واختصر لكم وش صار، لان الفيديوهات اللي سويتها قبل كانت جدا مضبوطه، وامس رجعت اتابعها مره ثانيه واستمتعت. اذا انا استمتعت وانا قاعد اتابعني، اذا انا استمتعت وانا اتابعني، يعني على الاغلب راح الاغلب كلكم راح تستمتعوا. زبده، او تقدرون تقولون القائمه هذه بترك لكم المقاطع بالتدريج، فيها الظاهر 3 أجزاء او 4 أجزاء على حسب، ما ادري الان ما شيكت بالضبط كم في جزء. اتوقع كان في 3 أجزاء وفي جزء يتكلم او نظريه عن الموضوع هذا. بس تضغط على القائمه هذه والفيديوهات حقت الشمس اختفت تشتغل لك جزء ورا جزء، يعني ما يحتاج تسوي شيء. فيا ليت تتابعونها اساس تكونون جاهزين ومتذكرين بالضبط وش صار. الناس اللي نسوا وش صار بموضوع الشمس اختفت روحوا وتابعوا الفيديو ذاك اساس تكونون جاهزين الايام الجايه. اول ما ينزل الفيديو تكونون هذا الجزء الرابع او الجزء الخامس او اين كان. روابط الشمس اختفت راح تكون بالدسكربشن، بنفس الوقت راح تقدرون تضغطون عليه بنهايه الفيديو، والحين تقدرون تضغطون عليه على الاي اللي طالع لكم باحد الزوايا. انا موجود على الانستغرام، حسابي طالع لكم بالشاشه. يعطيكم العافيه الناس اللي جوني هناك. نشوفكم بالفيديو الجاي، انتبهوا على انفسكم. كان معكم خلف، ومع السلامه.